عملت كده زي ما انتوا شايفين وليمة من الميني بيتزا. ايه الجمال والحلاوة دي! عجنت العجينة بطريقة اقتصادية، حتى الميني بيتزا عملتها برضو بطريقة اقتصادية، طرية وبتمط معاكي زي ما انت شايفة كده. شايفين المطة والجمال؟ غير كده كمان طرية خالص زي اللي بتشتريها من المحلات وأحسن كمان. اهلا بيكم، منورين دايما قناة يومك اجمل مع ام فارس. لو لسه اول مرة تشوفيني ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان اي فيديو جديد ينزلك على طول. يلا نسمي الله ونصلي على رسول عليه افضل الصلاة والسلام، ونعمل عجينة الميني بيتزا. اول خطوة لازم تختبر الخميرة بتاعتك في اي معجنات. جبت معلقة كبيرة كده من الخميرة على نص كوباية مية دافية، وقلبتهم كويس خالص وغطيت عليهم وسبتهم لحد ما اجهز الدقيق. جبت هنا 4 كوبايات من الدقيق، وخلاص الخميرة بتاعتي كده شغالة. لحد ما تشوفيها كده مطلعة فقاقيع. نص معلقة من السكر، نص معلقة من الملح، معلقتين كبار من اللبن البودر، طبعا بيدوا طعم جميل جدا للبيتزا. قلبت بقى كده المكونات كلها مع بعضها، وعلشان البيتزا تطلع معاكي كده طرية ضيفي لها كوباية من الزبادي. طبعا جبت كوباية كبيرة من الزبادي وضفتها على الدقيق، وبعد كده نزلت بقى شوية بشوية من المية الدافية. طبعا خدت معايا كوبايتين بالظبط او كوبايتين الا ربع من المية، حسب نوع الدقيق بتاعك. لميت بقى كده الدقيق علشان اقدر بقى ان انا اعجن. بلف بقى كده العجينة في ايدي، وكل ما تحتاج مية بضيف لها شوية بشوية صغيرين. طبعا عجينة البيتزا نجاحها برضو ان العجينة تكون بتلزق خالص في ايدك. يعني ما تقوليش العجينة سايبة او انا كترت المية، لأ. سبب من اسباب نجاحها زي المحلات بالظبط، تكون ماسكة في ايديكي كده بتلزق. انا بقى قعدت اعملها كده زي ما انتوا شايفين علشان هي بتلزق يعني معايا. ضفت لها ربع كوباية من الزيت. ضربت بقى في العجينة كده شوية، طبعا انا مسرعة الفيديو علشان اضربيها شوية حلوين كده علشان تطلع معاكي هشة وطرية. شايفين انا عايزة كده المطة دي كويسة جدا. جيت على وش بقى العجين كده ضفت معلقتين من الزيت، على غطيت البولة بستريتش راب ودفيت العجين. هنا بقى هعمل صلصة البيتزا. 4 طماطمات عليهم قرن فلفل احمر، نص كوباية مية سبتهم يتسبكوا جدا جدا، وبعد كده صفيتهم، وبعد كده سبكتهم كمان. وضفت عليهم معلقتين كبار من الكاتشب، نص معلقة صغيرة من السبع بهارات. بجد صلصة احسن من اللي انت بتشتريها جاهزة. وضفت نص معلقة من الزعتر، طبعا بتودي الطعم البيتزا في مكان تاني خالص. وضفت نص معلقة من الملح، وخلاص الصلصة بتاعتي جاهزة كده. وهنا بقى ميكس الجبن جاهز، شيدر او رومي او موتزاريلا. هنا بقى هعمل جزء اقتصادي من غير فراخ ولحمة بخضار بس. كده الخضار المشكل جاهز، وهنا فراخ كنتاكي يعني مقطعاها، والزيتون المقطع والصلصة، كل حاجة كده خلصانة. هنا كده بقى العجينة بتاعتي كانت اختمرت خلاص. فرغت الهواء اللي فيها ونزلت كده جبت طبق فيه زيت، وبليت ايدي في كل مرة كده بعمل فيها القرصة علشان زي ما قلتلك العجينة بتلزق معاكي خالص. وعملتها كور كده قد بعضها. جبت صينية الخبز بقى ورشيت في الصينية زيت، وبعد كده رشيت دقيق سميد بتاع البسبوسة علشان وممكن وهي تضيفي طالعة زيت معاكي من او ورق الفرن خبز يعني ما يعني. تكونش لازقة في الصينية. وسبتهم خالص يختمروا نص ساعة. هنا بقى جيت بعد ما اختمروا بقى كده، طبعا لازم يكون ما بين كل قرصة وقرصة مسافة، يعني عشان وانتي بتخبزيها ما تلزقش ببعضها. هنا جبت كده شايفين جبت الزيت جنبي، وعملت كده بططتهم كده بطروف من الصوابع، صابعين اتنين بس كده علشان يعملوا من الوسط بس.
وتسيبي الطروف زي ما انتوا شايفين كده، زي ما انا بعمل كده بالظبط. طبعا صوابعي كده نازلة على المنطقة الوسطانية بس، الطروف تكون عالية معاكي، يعني كل الاستخدامك يكون في المنطقة الوسطانية. شايفين انا عايزة كده عشان تبقى شكل الميني بيتزا اللي بره بالظبط. الجزء الوسطاني هو اللي انت بتعمليه، وتسيبي الجزء اللي هو الخارجي ده، عايزة الحروف بتاعته تكون عالية كده. هنا بقى جبت كده شوكة او اي حاجة علشان خرمتها، علشان وهي في الفرن ما تقبش معاكي. جبت كده على كل بيتزاية معلقة صغيرة من الصلصة. شغلت بقى الفرن كده قبل ما ابدأ في الحشو. عايزة بقى تحطي هنا فراخ، لحمة، لانشون، كنتاكي، اي حاجة عندك ولادك بيحبوها حطيها. انا ولادي بيحبوا الخضار اكتر من اللانشون، يعني دايما بيقولوا لي اعمليها بخضار بس يا ماما، مش عايزين فراخ ولحمة يعني ولا لانشون. بس انا عملت جزء كده وجزء كده، وضفت كده الفلفل والطماطم فوق الفراخ برضو. طبعا تسوية الصاج كده بيسهل عليك، يعني عشان تعملي الكمية مرة واحدة. بس انا عملت هنا على صاجين اتنين. وضفت كده الزيتون المقطع. وهنا نزلت بقى باخر حاجة من الميكس جبن. وكمان هقولك على حاجة حلوة قوي، يعني لو انت عايزة عملت كمية يعني وفاض معاكي عيش، يعني من غير حشو، يعني ممكن تدخليه الفرن وتخرجيه كده نص سوا وتطلعيه وتفرزيه، بيبقى معاكي برضو روعة، بجد بيبقى جميل جدا. شايفين الجمال والحلاوة، يا جماله يا جماله الحلاوة دي. وهنا كده بعد ما خرجت من الفرن، طبعا شغلت عليها النار من تحت الاول، وبعد كده ثانية واحدة شغلت عليها الشواية لحد ما خدت اللون الذهبي، ورحت طافية عنها ومغطياها. غطيها بقى علشان تديكي الطراوة اللي ما تبقاش ناشفة معاكي. هوريكي بقى عاملة زي السفنج بالظبط، طرية جدا. شايفين؟ يلا يا بنات بقى جربوها بنفس الطريقة بتاعتي وهتدعولوا عليها. والطريقة بتاعتها سهلة جدا، تقدري انك تنفذيها على طول. عمركم شفتوا ميني بيتزا بتمط كده؟ شايفين؟ والأحلى من كده كمان طعم العجينة بتاعها في منتهى الجمال. شايفين؟ اهو. اكيد انتوا جحتوا لما شفتوا الميني بيتزا دي. هنا بقى الصينية دي كنت عاملاها خضار بس، خضار وجبن. شايفين؟ والله بجد عظمة. وهقول لكم على معلومة برضو من الآخر، لو العجينة بتاعتك طلعت حلوة وطرية، تأكد ان البيتزا تطلع حلوة. ليه بقى؟ لان الحشو يعني ما بيحتاجش مثلا فهلوة او شطارة او اي حاجة، لا، العجينة لازم تكون معاكي طرية وتدوب في البق كده وانت بتاكليها، هتلاقي معاكي احلى بيتزا واحلى ميني بيتزا. ويا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم، واستنوني في فيديو جديد من قناة يومك اجمل مع ام فارس. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان اي فيديو جديد ينزلك على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.